كتسمع المقولات الشهيرة فاش تكون دايزه شي هديه وكذا، وداك الهدية اللي غير كتقول ولا في عرس ولا في شي لعيب، باش كتسمع هو واحد الايقاع كيكون متداول في جميع المناسبات اللي هي ديال الزواج. كتسمع داها وداها والله ما خلاها، داتو وداتو والله ما خلاتو، هداها وداها راه داها، وراه داها هي هذيك وهي داتو هو هذاك، فهمتيني؟ الله يسخر لهم. يعني هو هي داتو بيطه حميده وهي داها قهويه، قهويه وحميده فاش كيتلاقاو راه كيعطيوك اخويا واحد الكابوتشينو وراه واحد ستارباكس، فين يبان ستارباكس راه كتشرب بنيت، فهمتي؟ داكشي كراميل، فهمتيني؟ قهواني. واش نقول لك، هاد الزواج ديال هاد الناس هادو راه هو راه دابا ولا لا يبشر بالخير، حيت كي هاد الزواج كيخرج منه، فهمتي؟ كيخرجوا منه واحد الدراري اللي فهمتي كيكونوا لا الاب لا الام مديكالين، هي الام باقي عندها الماضي الحنين والاب تا هو ما عندوش غير داكشي ديالو ولا فهمتيني، وما كاين لا رقابه ابويه لا والو، الدراري غادي يخرجوا منحرفين وقضية حامضه بروسكي. هو داها وداها داها، ما تجي داها داها الالفا، هو داها غنبقوا نسمو لي داها، ما داها والو، واش داها ودخل دار بوه.